سورة السجدة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.